مع حكيمي. côté gauche انس صلاح gaucher وبالعمري gaucher، وخلى مزراوي هو اللي خلاه يلعب في اليمين، يلعب في اليسار، يلعب في l'axe. دابا الى حكيمي غير الحمد لله الحكيمي ما كاينش مشكل، حكيمي مزراوي، الى شي حاجة في اليمين مزراوي صلاح. والمهم عنده هذاك عنده هذاك كيف كنقولوا الجوكر. الجوكر هو الحاج المزراوي مزيان. mais فاش كنقولوا بالعمري اللي ملي مشى، يمكن فاش كان في الرجاء كان شاعل، ملي مشى الاهلي طفى وجاتو la blessure وما دارتش النتائج. جات la blessure كان وجا هذا العام نيت ما طفروش ما والو. mais bon دخل عليهم باركو مسعود، ريبوا الحفلة، لا بطوله لا المهم ريبات الحفلة عند الاهلي مزيان. mais فاش كنشوفوا par rapport لشنو دار كرواني هذا العام والعام اللي فات، السيد شاعل عنده في اوروبا، في هولندا، l'Europa League، السيد marqué ما عرفتش 13 البيت وعاطي شي 8 ديال les assists. المهم كيبقى اختيارات ماشي c'est pas grave. ايت بودلال شناه titulaire ف Rennes، السيد titulaire في الدوري الفرنسي كيلعب ديما هذا. mais هو اختار يدي deux gauchers deux droitiers، والمزراوي هو اللي خلاه joker. c'est bien، حتى هذا يحترم. تا بالعمري un bon joueur، un très très bon joueur، يدوز ما عندناش اشكال. واخ ال milieu terrain كنظن لا نقاش فيما لما اللعابه اللي كاين في ال milieu ما لا نقاش في ذلك. اما كتهز عيني كدوز هذاك ال milieu كتمشي لشي حاجة اخرى، ان كاع هذوك اللي كاينين كلهم deux styles، des styles. عندنا التجربة الكبيرة ديال المرابط اللي مهم جدا يكون عندك، حيت الاسلوب ديال المرابط unique، هو اللي يقدر يدير بحال داكشي المرابط هو العناوي. بوعدي كنظن فارض راسو، الخنوس والصباري ما نهضروش عليهم، وكنظن le meilleur هو اوناحي اللي هذا العام السيد ال niveau طالع. غنمشيو l'attaque. كنظن طالبي اللي كتا هو قال لك هذاك الشيء علاش خلى هذا السباعي، على قال لك راه حس هو ب une petite blessure كذاك الشيء، ولكن ما غاتاثرش. هاد السباعي انا ما كنعرفوش، هاد السباعي امين السباعي je le connais pas، قلبت عليه كيلعب في Angers، ياك كيلعب في Angers في فرنسا. غرونوبل مشى ل Angers. غرونوبل مشى ل Angers، ولكن حنا فاش كنشوفوا شكون اللي كان يقدر يكون تما في هاد la liste، هاد les réservistes، كاين بوفال، كاين هو بوفال قال لك لا راه هاد العام في كونتا في Le Havre هاد العام كان كيلعب 10 مورا l'attaquant، ولكن بوفال راه في الاصل راك حنا عارفين شكون هو بوفال، يلعب 10، يلعب في l'ailier gauche، يلعب في l'ailier droit. بوفال السيد عنده كاين معمه. انا الملاحظة اللي كانت عندي هذه ديال شمس الدين طالبي وديال السباعي. انا بالنسبة لي لا، السباعي شمس الدين طالبي كيلعب في الدوري الانجليزي، شفنا الماتشات الاخر كان مزيان. ما ماشي مشكل. انا يكون عندي ما عرفتش، المهم انا عندي ملاحظة شمس الدين طالبي لعب، ماشي ما لعبش مع المنتخب الوطني، خدا ماتشات ولعب، ما بانش زعما في ولكن اسمح لي، ما عمره ما لعب، ما خدا ماتش مع وليد، كان كيدخلوا واحد النهار دخلوا لعبوا arrière gauche. جبناه وصيفطناه ونقولوا ما خداش. ما خداش. انا دابا اول فرصة حقيقيه، اول فرصة دابا هو شمس الدين طالبي فين نديرو؟ في côté gauche مع الزلزولي. ايوا ملي غتقول لي انا ال côté gauche تحط لي شمس الدين طالبي وتحط لي بوفال، لا مجال. شوف. صافي وتا ما نقدر نديرو تما، فهمتي؟ شوف. يعني تا مع الموسم اللي دوز وداك الشيء واحسن لعب في كاس العالم ديال ال U20، ومني مشى بقى غادي في زعما في ال top ديالو في المستوى. قلت شوية ديك la blessure اللي جات في الماتشات amicaux. انا قلت لك الملاحظة اللي عندي انا هي شوف، طالبي الزلزولي titulaire، طالبي remplaçant كذا ماشي مشكل. حتى الطالبي عنده ال potentiel، grand joueur، شفنا شنو دار مع فاش كان في بلجيكا، هو في الانجليز، من باقي صغير، ما عنديش اشكال. mais السباعي يكون في هاد la liste كيلعب في Angers في ال deuxième division ديال فرنسا، ما هاد العام كامل ما سمعنا حتى شي حاجه، ما دارش شي ماتش شي بيوتا شي، ومع عما اللي كيفرفر في الانجليز ولا بوفال. mais bon هادشي ما عرفتش. سعدان très très bon joueur، كيلعب في ال milieu، يلعب في l'axe، حتى هو كيف كنقولوا جوك، فين ما درتيه يقضي. mais هادشي اللي عطى الله، هادشي اللي عطى الله بالنسبة l'équipe nationale. عندنا جوج ماتشات. لا، حتى مثلا في la liste هذا، الا ما غتكونش بوفال، تصور بوفال ما كاينش كاع لا في ال réservistes لا في مع عما كذلك، فهمتي؟ وعاد عمران، شوف، هي كتبقى بالنسبة لي انا اختيار، غير هي اختيارات كتقول واش يعني زعما افضل ما كاين في هاد les postes هما اللي ماشي في les postes كاملين. هاد الشيء اللي كنناقشوا دابا بالنسبة لي مثلا. هو شوف، نمشيو ضريبة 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 ضريبه. واش انت ضريبة ضريبه ضريبة ضريبه. لوزا ما عندوش فين غيكون مع هاد السبعة هادو اللي كاينين هنا في ال milieu، ما لا نقاش في ذلك، صح هادو ناضيين، حيت هادو بينو. حتى هو راه ناضي، اسمع لي. حتى هو لوزا ناضي. ناضي. ولكن شوف، ولكن عندنا مرابط، le gaucher اللي عندنا بلاصتو مرابط، داير موسم رائع، باقي jeune كذا، بوعدي، العيناوي، مرابط، خنوس، السيباري، عز الدين، هذا دايس ما تهضرش معايا فيه. شمس الدين طالبي un grand joueur، عنده ال potentiel، شفنا الماتش الاخراني مع الباراغواي داير un grand match، ماشي مشكل. جيسيم la même chose، espoir، واخا ما لعبش بزاف هذا العام في فرقته ولا، mais السيد الماتش اللي دار الاخراني يشفع ولا، لانه عنده في رجليه كويري فنان، وشفنا بان كاين واحد التفاهم كبير مع حكيمي، وهذا مهم جدا ان اللي غيلعب مع حكيمي في le côté يتفاهموا وياه. وشنا الطريقه، عمرك شي جوج لاعبين ماتش كيضحكوا بيناتهم وكيلعبوا، alors كاين كيبان لك كاين هذاك دايزه بيناتهم الكيمياء مزيان. راه هاد الثلاثة راه يقدر ما يدين فيهم حتى واحد، ياك؟ هاد الثلاثة راه يقدر حتى واحد فيهم ما يمشي، الحرار وسعدان يدوزوا، mais غنجيب واحد في اونجي ما كنعرفوا عليه حتى شي حاجه، ما زعما ماشي شي فرقه ولا دار شي حاجة ولا هذا، وانا عندي معمه السيد في الانجليز دار موسم رائع، عندي اخو ماشي الله لعب finale ديال Conference League، عندي بوفا. mais bon، هادشي اللي نتمناو الخير، حنا نتمنى ما نوصلوش لهذا الشيء كاع وما يعزل حتى شي واحد. انا قلت لك قبيلة بان نتمناو بان يعني النتائج تنصف يعني وهبي، والنتائج تكون في صالح المنتخب الوطني، لان واخا نختلفوا معاه في الاختيارات ديالو، احيانا كتبان فيها ماشي زعما منطقية في بعض الاداء، ولكن كتقول المنتخب الوطني اولى. يعني اللي دخل وهز ال tenue ديال المنتخب الوطني خصو يكون قادر على ذاك اللوغو، على ذاك ال tenue، ويحقق النتائج اللي هي ويعطي ما افضل ما عنده باش نحققوا نتائج اللي هي ايجابيه. لان قد ما غادي تبقى تهضر، اكيد غيكون هو عنده مبررات، اقتنعتي بها ما اقتنعتيش بها. انا بالنسبة لي بوفال باش ما يكونش ويكون شمس الدين طالبي، انا بالنسبة ولا مع ما يكونش يكون شمس الدين طالبي. انا ماشي انا ما عندي حتى شي حاجة ضد شمس الدين، ولكن شفتو وشفنا اللاعبه الاخرين وشفنا شنو ممكن يعطيكم في هذه المباريات. كتحتاج لاعبين، شوف، في التشكيلة ديال المنتخب الوطني كتحتاج يكونوا عندك اللعابه اللي عندهم الشخصية القويه. دابا هاد التشكيلة اللي غنلعبوا بها كاين اللعابه اللي باقيين هما جداد، ما عندهمش نفس تتكلم مثلا، غتكلم على حكيمي، على امرابط، على بونو، تزيد اوناحي، فهمتي؟ غتزيد شوف. مزراوي، ولكن كتحس في l'attaque يكون عندك بوفال ولا عندك زلزولي، كتحس بان اللعابه. انا شوف، انا ما بغيتش ندخل في les détails، حيت انا في الاصل انا الكعبي ورحيمي دابا اللي عطى الله عطاه، mais تعزلوا. غتقول لك كعبي رحيمي، غتقول شكون اللي في l'attaque اللي كاين زعما اللي كان يكون مثلا بالنسبة لك؟ اسمعني، بقراوي ما كيلعب في الدوري البرتغالي ومشى حتى ال demi-finale ديال l'Europa League، ال Conference League، ياك؟ في 30 ماتش، في 34 ماتش ماركا 20 بيت، في الدوري الثالث احسن هداف في البرتغال، وكان هداف ديال المفروض كان يعيط لي على الاقل نشوفوه. في mais bon، شوف، ما بغيناش دابا اللي عطى الله. هذا هو النقاش. النقاش ديال الكعبي خداهم علاش؟ على التجربة ديالهم، هادشي علاش خداهم. اما زعما العطاء هذا الموسم. ممكن لان ضيق الوقت في بعض الاداء ما عندكش، فهمتي؟ ولكن في حوايج اخرين كي المهم كما قلنا نتمناو ليه التوفيق، نتمناو ليه التوفيق باش ما نبقاوش نقولوا شي حاجه، لان بزاف د الحوايج كاين شي. الكعبي والرحيمي هاد les deux زعما حنا كنشوفوا المنتخب الوطني المغربي، خصوصا في Coupe d'Afrique اللي فاتت، فكنظن بانه هو عزلهم بناء على المعطيات ديالو، mais. الا جينا نناقشوا علاش وكيفاش وشكون اللي معاهم في نفس ال poste وكيفاش وعلاش، ما غاديش نساليو. mais كتبقى انا بالنسبة لا كتبقى خليني ناخذ فاصل. معنا الكرام دائما في راديو مارس، بزاف ديال les SMS ديال المستمعين الاوفياء ديالنا. ادريس اسماعيل قال لك الزابيري عنده بلاصتو، لوزا احسن من مرابط. السي بالعودي الطالبي لاعب تكتيكيا مزيان، لاعب كبير. خويا عادل لوزا احسن من مرابط. شوفوا فاش نجيو نديرو شي مقارنات غير نعرفوا نديرو المقارنات، ما نديروش جوج، واحد كيلعب في الشكل واحد ماشي نفس ال poste. مرابط le seul اللي يقدر يلعب بلاصتو ولا يلعب ب les qualités اللي عنده هو نايل العناوي، surtout في بعض المقابلات. تلعب مع هايتي كان.